أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا سبحان الله. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات سبحان الله. ما شاء الله. فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. ما شاء الله. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها سبحان الله. وكان ذلك على الله يسيرا. وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله
الله الله. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة اللهم صل على النبي.